مفاجأة؟ مستحيل. قاعة race عن بطولات ولك خلنا اروح اقول لابوي يعطيني فلوس، بس هذا ابوي كان شلون مستلم الراتب. وين المكان؟ كرادة داخل مقابل ملك التمور، الطابق الثالث، ب race. خلنا اروح لابوي. هاي محفظة ابوي اليوم، وما شاء الله كلها 25,000. شوف الفقر، كلها آلاف. هاي 25 وراح اشترك بيها بالبطولة. جريجر، يا من حلو شو تسوي؟ ابوي لا، اريد اشوفها فيها فلوس. لا. اقول لك. ابوي. انت بس يوميا تاخذ من المحفظة مالت فلوس. لا، بس ابويا بس بالراتب. لا، قصدي بس من تنطيني انت. ولك جريجر. ابوي. هاي وانا يوميا طلع المحفظة اشوفها نقص، اقول خاف جريدي بيته ياكل بفلوسي. اي. طلعت انت اللي جريدي. لا ابويا، انا قرايب الجريدي. ابويا مو انا. اقول لك جريجر. ابوي. انت يوم من الايام طالب انه ما مطيك. لا ابوي، انت كل شيء مطيني. زين ابوي، انا علمتك هاي تربيتي لك، تمد ايديك وتاخذ فلوساتي. لا. ليش هيجي؟ كل ما اطلب من عندك تطيني، بس انا ابويا اكو شغله ببالي. شنو هالشغلة؟ ابويا، شو تقول لو اوديك لل race؟ race شنو هاي؟ تنوكل شنو؟ لا ابويا، هاي قاعة race البريات والبليات، وكل جمعة مسوين بيها بطولة، وجاي العيد مسوين بيها بطولة مال Play 4 و Play 5 تربح. وانت شنو علاقتك بال PlayStation والبطوله؟ انت شنو؟ ابويا، احنا نعطيهم اشتراك، واذا نفوز نجيب Play هنا نربح بيه ونلعب نتونس. اقول لك هاي وين صايرة؟ كرادة داخل مقابل ملك التمور، يم مستشفى الراهبات، الطابق الثالث. يدعمونك وادم هاي يدعمون. وادم خير من الله بإدارة محمد. اذا اخوي جريجر. هب. اذا انت هيك قوي. اي. اروح وياك اشجعك. امشي ابويا، امشي. مو تفشلني. عفو عليك، اجيبها. عموتك تموت. تدلل. امشي يا جريجي.